السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بنتكلم عن جزء عملي وهو اسمه الهارت ساوند، اللي هي أصوات القلب. تمام. طبعا احنا عرفنا الكلام دوت في الكارديك سايكل، فاللي ما سمعش الكارديك سايكل يسمعها تاني عشان هتفيده في الهارت ساوند قبل ما يذاكر درس العملي. الهارت ساوند طبعا عندنا فور هارت ساوند، عندي فيه 4 أصوات للقلب. تمام كده. هل كلهم بيتسمعوا ولا مين اللي بيتسمع؟ ده برضو شرحناه في الكارديك سايكل، وبنقوله تاني هنا ان في 2 هما بس اللي بيتسمعوا، هو الفيرست والسكند، وبسمعهم بالسماعة الطبية اللي اسمها سيتوسكوب. دي بسمع الفيرست والسكند بس. طب والتالت والرابع مش بيتسمعوا عشان بيكون صوتهم منخفض. تمام كده. طيب، والكلام ده قلنا برضو واحنا بنشرح الكارديك سايكل، قلنا لما بعمل كده، لما بقفل الباب، يعني حتى لو ايديا بعيدة عن بعض مش هتطلع صوت، اما لما ايدي بتخبط في ايدي التانية يبقى كده السادن كلوجر، اغلاق مفاجئ للهارت فالفز، الصمامات بتاعة القلب، هي اللي بتطلع صوت. كمان الفايبريشن او الاكسلريشن او الديسلريشن، يعني سرعة تيار الدم او بطء تيار الدم، او حصل فايبريشن في الفالف، اهتزاز في الصمامات، ده كله ممكن يؤدي الى انتاج صوت. تمام كده. اما الاوبننج خلاص كده، عشان بس لما يجي لي في الام سي كيو او الصح والغلط بيجي يقول لك مثلا الاوبننج بتاع الفالف الفلاني هيطلع الصوت الفلاني، غلط طبعا. مفيش اوبننج، مفيش فتح لصمام هيطلع صوت. تمام كده. يبقى السادن كلوجر بس هو اللي بيطلع صوت. ماشي. طيب الفيرست زي ما قلنا اهوت، ان الفيرست والسكند هارت ساوند هما بس اللي نورمالي هير، دول بسمعهم اثناء ديورنج او ايتش كارديك سايكل، في كل دوره من دورات القلب. طب الثيرد والفورث لا، مش بيتسمعوا، ولكن ممكن يتسمعوا في بعض الحالات. تمام كده. ممكن اسمع الثيرد، ممكن اسمع الفورث في بعض الحالات زي ما هنشوف. اما في النورمال، في الطبيعي، المفروض ان انا اسمع بس فيرست وسكند بس. واضح كده. ودي الاماكن بتاع الهارت ساوند، وهنيجي ليها دلوقتي وهنعرفها بالتفصيل دلوقتي. طيب، اول حاجه السيتوسكوب ديت بتتكون من ايه؟ السماعه الطبيه بتتكون من ايه؟ من جزء اللي هو الاير بارت، او جزء الاذن، ده التبس ديت بحطها في الوداني او في الايرز. طبعا المفروض ان هي تكون فاتتد لمين؟ للايديتري كانال، للقناه السمعيه بتاعتي. تمام. يعني تبقى مظبوطه مع القناه السمعيه بتاعتي. تمام. لازم تكون فات معاها. وكمان في بارت تاني مهم جدا، اللي هو بيكون جزء كبير، اللي هو ده الشيست بارت، اللي هو ده الجزء الكبير اسمه دايفرام، والجزء الصغير اسمه البل. تمام. فجزء الدايفرام دوت عشان استخدمه للحاجات اللي هي الهاي فريكوانس ساوند، لو في صوت كبير يعني، او بارت كبير فالصوت مغطي جزء كبير، فاسمع من مين؟ من الدايفرام. اما الجزء الصغير اللي في السماعه، الجزء ده اللي هو باسمه البل، ده بيستخدم فين؟ في اللو بيتش ساوند، لو صوت منخفض شويه. تمام كده. طبعا البروسيدورز ديت قراءه، يعني انت تقراها كده سهله يعني، ولكن ما اعتقدش انها تسهل فيها يعني. بعد كده نيجي بقى اللي هي الاريا اللي هي بتاعه الهارت ساوند. تمام. طبعا احنا قلنا الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. تعالوا الاول ناخد اللي هي الفيرست والسكند، ونرجع تاني للاريا دي. تمام. طيب الفيرست هارت ساوند، يا ترى الصوت الاولاني دوت بيحصل امتى في الكارديك سايكل؟ احنا قلناها الفيرست هارت ساوند، احنا لما جينا قلنا نشرح الهارت الكارديك سايكل، قلنا هما 4 بس، هما ماشيين عاملين زي لما جينا نسأل جحا بنقول له ودنك منين يا جحا، فراح لافف كده وقال لي ودني الناحية التانية. فهنا كده نراجع تاني كده الأصوات. أول فيز في الكارديك سايكل اللي هي اسمها الاتريال سيستول، كان بيحصل معاها الصوت الرابع، صح كده؟ اللي هي كان اسمها اتريال سيستول، صح؟ يبقى خلاص كده نركنها بقى على جنب. الفيز اللي بعدها كانت السيستول بتاعت مين؟ بتاعت الفنتركل، اللي هي بتبتدي بمين؟ بالايزومتريك كونتراكشن فيز. ده كان بيحصل فيه هنعرف دلوقتي. يبقى كان بيحصل معاها الفيرست كومبوننت اوف فيرست هارت ساوند، يعني النص الاولاني من الصوت الاولاني. بعدها تمتد للفيز اللي بعدها اسمها مين؟
ماكسيمم ايجكشن فيز اللي هي مين؟ الفيز الثانيه في السيستول. تمام. وده كان بيحصل السكند كومبوننت بتاع مين؟ بتاع الفيرست هارت ساوند، بتاع الصوت الاولاني. يبقى كده الصوت الاولاني دوت فيه بياخد مرحلتين منين؟ من اللي هي الكارديك سايكل. اهو تعالوا كده نشوف اول حاجه او اول كومبوننت او اول سبب. تمام. اللي هو الماسكولار كومبوننت. ايه هو دوت؟ ده اثناء انقباض الفنتريكل اللي هو اسمه ايه؟ ايزومتريك كونتراكشن فيز. تمام. طيب ايه السبب بتاع الجزء دوت؟ الحته دي عملت ايه؟ او اثناء الكونتراكشن بتاع الفنتريكل في الايزومتريك كونتراكشن فيز هيحصل هنا فايبريشن. تمام. وده بسبب الكونتراكشن للكوردا ايه؟ تندن ماسل. دي هتعمل مين؟ اللي هو الجزء الاولاني من الصوت الاولاني. تمام. طيب الفيز اللي بعدها اسمها ايه؟ ماكسيمم ايجكشن فيز. ايه اللي حصل؟ لو احنا فاكرين ان في الماكسيمم ايجكشن فيز كميه كبيره من الدم بتدفع من الفنتريكل للاورطه والبالمونري، صح كده؟ فنتيجه سرعه تيار الدم واندفاع الدم بسرعه كبيره فهيبتدي يحصل ايه؟ اهتزاز في الاورطه والبالمونري. تمام. يبقى حصل فايبريشن في جدار الاورطه والبالمونري. واضح كده؟ طيب ايه تاني؟ ان كده ده اسمه فاسكولار كومبوننت. يبقى هنا تيار الدم بيعمل ما يسمى، هناخدها في الاخر، تيربلنت بلاد فلو، يعني تيار دوامي. المفروض ان تيار الدم بيمشي في طبقه اسمها لامينار بلاد فلو، يعني تيار ايه؟ طبقي، ما بيطلعش اصوات. بس نتيجه التزاحم والتدافع بتاع الايه؟ الدم الكتير دوت وعمل اهتزاز في جدار الشرايين ديت، راح مطلع ايه؟ النص التاني من الصوت الاولاني. واضح كده؟ بعد كده لو انت فاكر قلنا لك اللي لسه قايل دلوقتي الصوت الرابع حصل في الاتريال سيستول. طب ايه اللي هيحصل في الفيز اللي بعدها اللي هي الايزومتريك كونتراكشن فيز؟ ما احنا قلنا ايزومتريك كونتراكشن فيز يعني ايه؟ يعني حجره مغلقه. يعني ايه اللي هيحصل؟ يعني في sudden closure لفالفز، هنا في صمامات هتقفل. هي مين؟ قلنا الاي بي فالف هو اللي هيقفل. يبقى السادن كلوجر للاي بي فالف هو اللي طلع برضو الصوت الايه؟ النص الاولاني من الصوت الايه؟ الاولاني. تمام. يبقى كده عندي 3 اسباب للفيرست هارت ساوند. ايه هما؟ اول حاجه الفالفولار اي كومبوننت، يعني هنا في صمامات عملت جزء اللي هو ايه دوت؟ السادن كلوجر للاي بي فالف. تمام. sudden closure للاي بي فالف. تمام. ده بيحصل فين؟ هتديني اجابه الجزء الثاني اللي هو مين؟ في الايزومتريك كونتراكشن فيز، حجره مغلقه. فهنا بيحصل فايبريشن للايه؟ بالكونتراكشن بتاع الكوردا تندن ماسل، فبتعمل مين؟ اللي هو الماسكولار اي كومبوننت. بعد كده الفيز اللي بعدها اللي هي الماكسيمم ايجكشن فيز. ايه اللي حصل؟ كميه كبيره من الدم هتدفع من الايه؟ الفنتريكل للاورطه والبلمونري، فالدم ده بيعمل ما يسمى بتيربلنت بلاد فلو، يعني تيار دوامي بيعمل فايبريشن في الفيزلز دهيت فبيطلع صوت. تمام. ده كده مين؟ دي الاسباب الكوزز بتاعت الفيرست هارت ساوند. يبقى بالتالي كده ركز كده، ده الفيرست هارت ساوند خد 2 فيزز في الكارديك سايكل، ايزومتريك والماكسيمم. تمام. ايجكشن فيز. يبقى كده الصوت ده ايه؟ طويل شويه. تمام. يبقى هو لونج. تمام. لان خد 2 فيزز من الكارديك سايكل يبقى هو لونج. يبقى هيتسمع كايه؟ لب لب لب. تمام. زي النبره دي. طيب ايه الكومبوننت بقى؟ ما انا لسه قايل دلوقتي ده الايه؟ اللي هو عندي السادن كلوجر للاي في فالفز. مين الاي في فالفز ديت؟ هما 2، الميترال وتراي كاسبيد. تمام. الرايت تراي يعني اللي في الناحيه اليمين اسمه ايه؟ تراي كاسبيد، واللي في الليفت ايه؟ ليفت ماي اللي هو ايه؟ مايترال فالف. تمام. يبقى ده كده بالنسبه لمين؟ الميترال والتراي كاسبيد دول كومبوننت بتوع مين؟ بتوع اللي هو الفيرست هارت ساوند. تمام. وبالتالي كده نسمعهم فين؟ اهوت الاماكن. يبقى انا عندي هنا كده بسمع اللي هو التراي كاسبيد وده المايتر. تمام كده. تراي كاسبيد عند السترنم، واللي هو اهو التراي كاسبيد تمام في اللور بارت بتاعت مين؟ السترنم. واللي هو المايترال بسمعه فين؟ في الليفت فايفز انتركوستال ايه؟ سبيس. في فين بالظبط؟ في الميد كلافيكولار ايه؟ لاين. ميد كلافيكولار ايه؟ لاين. تمام كده.
يعني بالظبط فين؟ عند الايبكس بتاعت مين؟ الهارت. تمام، لان احنا اتفقنا ان القلب مخروط مقلوب، البيس فوق والايبكس تحت. تمام، ده كده مكان مين؟ الفيرست هارت ساوند هنسمعه فين. تمام، وده بعدين السكند هارت ساوند، الصوت التاني. الصوت التاني ده بيحصل فين؟ الصوت التاني يبقى كده عايزين ايه بقى؟ الكلوجر، صادن كلوجر لصمامات. طب الصادن كلوجر ده هيحصل فين؟ يبقى في الفيز اللي جايه اسمها ايزومتريك، بس اسمها ايه بقى؟ ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، صح كده؟ يبقى كده وانا بخلص السيستول هبدا في الدايستول. عشان كده هي بتقول ايه، او هو بيقول ايه؟ بيقول ان ده بيبقى ماركز الاند بتاعت مين؟ سيستول اوف ذا هارت. يعني في نهايه السيستول هيبدا الدايستول اللي هو بيبدا بمين؟ بالايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام، عشان كده بيحصل sudden closure لمين؟ للسيميليونر فالفز. اللي هما مين بقى السيميليونر فالفز دول؟ الاورتيك والبالمونري. تمام، يبقى لما نقفل الاورتيك والبالمونري هيطلع لي مين؟ السكند هارت ساوند. تمام كده، نفس الفكره الايه؟ البالمونري كومبوننت والاورتيك كومبوننت. اعكس بقى الرايت ليفت والليفت رايت. تمام، يعني انت عندك البالمونري هتسمعه فين؟ ده البالمونري ده في الناحيه اليمين، فهتسمعه في الايه؟ في الشمال. خلاص، يبقى سكند ليفت انتركوستال سبيس. تمام، طب الاورتيك ده فين؟ في القلب في الشمال، فهتسمعه فين؟ في اليمين، يبقى السكند رايت انتركوستال سبيس. تمام، وده برضو الصوره بتاعته، ده الاورتيك في الرايت اللي هو سكند. تمام، والبالمونري قصاده الناحيه الثانيه بس في الايه؟ في الليفت، عكس اماكنهم. تمام، ده كده بالنسبه لمين؟ للجزئيه بتاعه السكند هارت ساوند. يبقى بالتالي كده لو عايز اقارن ما بين الفيرست هارت ساوند وما بين السكند هارت ساوند، ايه هو بقى؟ عندي اول سبب الكوز، السبب الرئيسي زي ما قلنا السادن كلوجر. بس الفيرست افتكرها كده، فيرست هارت ساوند يبقى اول حروف الابجديه يبقى هو السادن كلوجر للاي في فالف، صح كده؟ سكند هارت ساوند بيبدا بحرف الاس، يبقى هنا مين اللي هيقفل؟ اللي هي العيله اللي بتبدا بحرف الاس، اللي هي السيميليونر فالف، الاورتيك والبلمونري فالف. تمام، يبقى السادن كلوجر للسيميليونر فالفز، الاورتيك والبلمونري هم الايه؟ المين كوز بتاع مين؟ السكند هارت ساوند. طيب الفيرست هارت ساوند احنا قلنا الديوريشن بتاعته لونج، طويل، بياخد قد ايه؟ 16 من 100 سكند. تمام، لونج بيبدا بحرف ال، خلي بالك والسكند هيكون شورت، هيبقى قصير. ليه؟ بياخد فيز واحده بس، هياخد زمن تقريبا 1 من 10 سكند. وبالتالي الديوريشن هنا هو ايه؟ كان لونج. يبقى هنا البيتش برضو بيبدا بحرف ال، لو بيتش، يعني صوته ايه؟ واطي شويه، منخفض، حوالي 60 هرتز. تمام، وزي ما قلنا برضو هيتسمع ايه؟ بنبره بتبدا بحرف ال، لب، يبقى هو 3 ال. لونجر ديوريشن، لو بيتش، لب لب لب. تمام، طيب امال بقى اللي هو السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند بيكون هاي بيتش. تمام، وبيتسمع كضب. تمام كده، يبقى هو شورتر وهاي بيتش 100 وبيتسمع كضب. يبقى انا كده هسمع اصوات الاب ايه؟ في نبرات ورا بعض، لب ضب لب ضب لب ضب وهكذا. تمام، الفيزز قلناها، الفيرست هارت ساوند بياخد الايزومتر كونتراكشن فيز، وكمان الجزء الاولاني من الماكسيمم ايجكشن فيز. تمام، بعدين اما السكند هارت ساوند بياخد فيز اللي هي بيحصل في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام، طيب بسمعهم الاريا بتاعتهم فين؟ طبعا احنا قلنا تو كومبوننت، الفيرست اللي اي بي فالفز، 2 المايترال والتراي كاسبيد، يبقى اسمعهم في الاريا بتاعتهم زي ما شفنا مع الرسمه. والرسمه دي مهمه، ممكن تيجي لنا بوينت ويقول لك انت بتسمع مين ده؟ يعني الرسمه دي مهمه، لازم نكون حافظينها، لان ممكن يجي لي نقطه هنا بيقول لك النقطه دي ايه مثلا، بتسمع فيها ايه؟ طب النقطه دي سي، انت بتسمع فيها ايه؟ الاريا دي بتاعت مين؟ او قول لي الاريا ديت بتاعت المايترال اريا بسمعها فين؟ يعلم لك A B C D E وهكذا. تمام، فيجي يقول لك بقى احنا بنسمع ده فين وده فين وده فين. تمام، فمهم.
بعد كده اما السكند هارت ساوند بيكون ايه اورتيك والبالمونري اري بنسمعهم في الاماكن. بعدين الثيرد هارت ساوند الصوت الثالث اللي هو بيحدث فين في الكارديك سايكل؟ قلنا في الرابيد فيلينج فيز. تمام. ايه اللي بيحصل في الرابيد فيلينج فيز؟ ان الاتريوم كان مليان بالدم، صح كده؟ والفنتريكل كان في فتره الايه ريلاكسيشن، وهيبتدي يفتح علشان الدم يتشفط من الاتريوم الى مين؟ الى الفنتريكل اللي هو ريلاكسد، صح؟ فبيحصل اندفاع للدم من الاتريا الى مين؟ اللي ريلاكسد مين؟ فنتريكل. فكده بيبتدي يحصل ايه؟ يحصل صوت، بس الصوت ده بيكون فين؟ ضعيف شويه، ما بيتسمعش في النورمال بيرسونز، في الاشخاص الطبيعيين، اللي هو الثيرد هارت ساوند. تمام كده؟ يبقى ده بيحصل طبعا في الميدل بتاع مين؟ الدايستول، واللي هو اللي بيحصل زي ما قلنا في ديورنج الرابيد فيلينج فيز. تمام. بيحصل ايه؟ راش اوف بلاد، الدم بيندفع راش للبلاد من الاتريا للريلاكسد فنتريكل. تمام. هو ده اللي بيطلع صوت، طبعا زمنه 1/10 سكند، وممكن يتسمع بقى في حالات ايه؟ احنا قلنا في النورمال طبيعي مش هيتسمع، ولكن هيتسمع في بعض الحالات، ودي حالات بنسميها فيسيولوجيكال، يعني زي حالات التشيلدرن عشان لسه الشيست بتاعها رقيق، زي حالات مثلا برضو اليونج ادلت، يعني لسه ايه بالغ ايه، يعني شاب صغير، او في حالات البريجنانسي حمل، او الاثليتس الرياضيين، او حالات الحمى فيفر، دي كلها حالات فيسيولوجيكال. اما في بعض الحالات الباثولوجيكال، حالات المرضيه زي الايه الكونجستيف ايه هارت فيلير، وده ايه اكتر اسباب او اكتر مرض ممكن تسمع فيه الثيرد هارت ساوند. بعدين الفورث هارت ساوند الصوت الرابع اللي احنا قلنا اتكلمنا عنه في الاول، ده بيحصل فين؟ بيحصل في الاتريال سيستول. يبقى هو ده سببه سببه ايه؟ سببه الاتريال كونتراكشن، انقباض الايه الاذين. تمام، او الاذينين. تمام كده. وهنا انقباض انقباض الاذينين بيبتدي يدفع اللي هو الجزء الباقي من الدم، اللي هم ال 25 ل 30% من الدم، من الاتريا الى الفنتريكل. تمام. وعشان كده بنقول الريليشن علاقته بالكارديك سايكل هي الاتريال سيستول فيز. تمام كده. طب سؤال بقى، هل الاتريال سيستول ديت ما نعتبرهاش ما يسمى بالليت دايستول؟ ايوه، هي ممكن في بعض الكتب بنسميها ليت دايستول، يعني ده الدايستول المتاخر. ما احنا قلنا هو ايه الاتريال سيستول؟ هو ان الاتريا بينقبض عشان يفرغ الدم فين؟ في الفنتريكل. يعني الفنتريكل بيعمل ايه دلوقتي؟ بيعمل دايستول، يعني المرحله ديت ايه؟ مرحله دايستول. بس ده الدايستول المتاخر، يعني اخر مرحله بالنسبه للفنتريكل في الدايستول، فعشان كده بيسموها الليت دايستول او لاست 1/3، يعني الثلث الاخير من الدايستول. تمام. يعني دي اللي بتحدث وبعدها بيحصل مين؟ سيستول. فممكن اسميها بطريقه ثانيه بري سيستوليك، يعني ده ما قبل مين؟ اول فيز في السيستول اللي هي الايه الايزومتريك كونتراكشن. واضح كده؟ طيب، فمش بعرف افرقها، كانوا بي ديفرنشيتد، مش هقدر افرقها من الايه، لان هي قريبه جدا من الصوت الاولاني. تمام، لان هي بتحدث وبعدها بيحدث على طول مين؟ الصوت الاولاني، الجزء الاولاني فين؟ في الماكس، في الايزومتريك كونتراكشن فيز. تمام. فبالتالي مش هقدر ايه افرق الصوت الرابع من الصوت الاولاني، لان الاولاني اقوى من الرابع. تمام. فالثالث والرابع بيكونوا اصوات ضعيفه، فعلشان الرابع لازق في الجزء الاولاني من الصوت الاولاني، فانا ما بقدرش افرقه عن الايه؟ عن الاولاني. تمام. فعشان كده ما بنقدرش نسمع لا الثالث ولا الرابع، لانه زي ما بنقول دلوقتي نو بيتش ساوند، دي اصوات منخفضه شويه. تمام كده. فما نقدرش نميزها بالسماعه الطبيه. تمام. بعد كده ايه الابنورماليتيز بتاعه الايه اللي هو الهارت ساوند؟ طبعا لو حصل سبلاتنج للهارت ساوند، يعني انفصال. ايه انفصال دوت؟ يعني المفروض ان الفالفز الصمامات تمام بيقفلوا مع بعض سينكرونس، يعني الاثنين مع بعض نفس الزمن، نفس الوقت، نفس اللحظه. طب لو حصل اسynchronous كلوجر، يعني اغلاق مش متزامن، يعني واحد اغلق دلوقتي في الثانيه ديت، وبعدين اخوه الناحيه الثانيه ما اغلقش، بعدها بثانيه او بثانيتين بدا يعمل اغلاق، يبقى ده اسمه ايه؟ اسynchronous كلوجر، يعني اغلاق غير متزامن.
يعني بطريقه تانية، لو انت وصاحبك كل يوم بتيجوا مع بعض من الجامعه، خلاص، في نفس اللحظه، في نفس التاكسي، في نفس الوقت، في نفس كل حاجه، يعني ايه لما نفتح باب الشقه احنا الاثنين بنخش مع بعض. يبقى ده اسمه ايه؟ سينكرونس. تمام، يعني متزامن، يعني احنا الاثنين بنيجي في نفس الوقت، في نفس اللحظه، في نفس الايه، كل حاجه. تمام. لا انت لو صاحبك اتخانقتوا النهارده فايه، انت قلت والله ما انا ماشي معاه، او انت وصاحبتك اتخانقتوا مع بعض فقلت والله يا ميمه انا ماشيه معاها، فانت رحت السكن الاول وصاحبتك جت بعدك ايه بربع ساعه، او جت بعدك ب5 دقائق، يبقى اسمه ايه دوت؟ انتوا الاثنين جيتوا في وقت غير بعض، غير متزامن، يعني مش في نفس الزمن. ده اسمه غير متزامن. نسبق كل كلمه بالآ ونلزقها فيها، يبقى اسمها ايه؟ اسynchronous كلوجر، يعني اغلاق غير متزامن، مش في نفس الوقت. تمام. طيب يعني مثلا هنا الايه سبلاتنج للفيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند تاني كده هو ايه سببه؟ السادن كلوجر للاي بي فالفز. يعني هنا في السبليتنج بتاع الفيرست هارت ساوند يبقى كده الميترال قفل الاول، يبقى اللي في الليفت قفل الاول، وبعدين الترايكاسبيد قفل بعديه، يبقى كده ده سبليتنج. خلاص، يبقى احنا عندنا ايه؟ الميترال حصل كلوزلي او كلوجر للميترال قبل مين؟ بيفور الترايكاسبيد. تمام، يبقى ده مين؟ ده سبليتنج للهارت ساوند. طيب السكند هارت ساوند ايه اللي هيحصل؟ ما هو السكند ده سببه ايه؟ سببه اللي هو فيه ايه؟ السيميليونار فالف اللي هم مين؟ الاورتيك والبالمونري. تمام. يبقى مين بقى اللي هيقفل الاول؟ امشي بحروف الابجديه. تمام، يعني عندنا فوق اللي هو الفيرست هارت ساوند الام قبل مين؟ قبل التي، يبقى الام اللي هو الميترال قفل قبل الايه؟ ترايكاسبيد. هنا نفس الكلام الاورتيك والبالمونري. تمام، يبقى هنا نفس الفكره، ده بيحصل اثناء فتره الانسبيريشن لما ياخد شهيق. تمام، فهنا ايه اللي هيحصل؟ هنا بيحصل الاورتيك فالف هيقفل قبل مين؟ قبل البلمونري فالف، فكده هتسمع ايه؟ مرتين، فكده اورتيك بعدين تلاقي البلمونري. تمام، وهكذا نفس الكلام هنا الميترال وهنا الايه؟ الترايكاسبيد، حصل سبليتنج. تمام. لا في ابنورمال حاجه تانية اللي هي التريبل ريد، يعني بسمع 3، وده عامل زي صوت ايه؟ جري الحصان كده، فيسموه الجالوب ريد. تمام، ده زي مين؟ الهورس، الجالوبنج ايه؟ هورس، يعني زي ايه؟ صوت ايه؟ جري الحصان كده، او النبره بتاعت الحصان. تمام، لما بيجري على رجليه بسرعه كده فبتسمع 3 ايه؟ اصوات. تمام، فهنا 3 هارت ساوند ار هير، ده في الجالوب ريد او التريبل ايه ريد، وده بيكون طبعا اهوت فيرست تسمع ايه؟ لب، بعدين ضب، بعدين تسمع صوت ايه؟ تالت. تمام كده، ممكن التالت ده يكون مين؟ ممكن يكون ده صوت الايه؟ اللي هو الصوت التالت او الصوت الرابع. تمام، ده كده بالنسبه لمين؟ للجالوب ريد. بعد كده في حاجه اسمها الميرمر. ايه الميرمر ديت؟ طبعا اول حاجه لازم نعرفها ان المفروض البلاد فلو، سريان الدم عندنا بيمشي في طبقات. يعني ايه طبقات؟ عارفين كده لما يكون عندي طريق مثلا حوالي 10 حارات، تمام، وكل حاره المفروض ليها سرعه معينه. تمام، فالمفروض ان ايه؟ اللي جنب الايه؟ اخر الاطراف ديت اللي على الشمال ده كده بيمشي ايه؟ بطيء جدا، واللي هنا ده كده ماشي برضو بطيء جدا. خلاص، كل ما بمشي توورد السنتر ناحيه المركز بلاقي السرعه عماله بتزيد. تمام، فكل واحد كل لاير، يعني كده الدم ماشي في طبقات، كل لاير طبقه ماشيه بالسرعه بتاعتها وملتزمه بالسرعه بتاعتها، فكده ما بيطلعش اي صوت عندي. فعشان كده لو انا حطيت السماعه على اي ارتري كده مش هسمع اي صوت. ليه؟ لان هو ماشي ب بفلو اسمه لامينار فلو. اسمه ايه؟ لامينار فلو، يعني طبقي. تمام، امال علشان اسمع الصوت زي تجربه الضغط لو هتاخدوها، تمام، هسمع صوت ازاي؟ لازم اعمل تضييق لبازو كونستريكشن للايه؟ للارترز، اضيق الايه؟ الارتر. ليه بقى؟ لان سرعه الدم لما تكون جايه هنا سريعه ويلاقي فيه هنا ضيق يبتدي يحصل ايه؟ لخبطه في سريان الدم، ويتقلب من اللامينر الى حاجه اسمها ايه؟ تيربلانت. تيربلانت يعني دوامي، عامل زي الدوامه بقى. تمام، فيمشي كده في صوره ايه؟ شكل ايه؟ دوامي، وبيكون irregular مش طبقات كده. يبقى الطبقي ده سايلنت ما بيطلعش اي اصوات، يبقى ده نورمال بلاد فلو. لامينر يبقى هو سايلنت.
اما لما يتقلب الى تيربلنت تمام، وده زي ما بيحصل اثناء ما انا بقيس الضغط لاي بيشن، بحول الدم من اللامينر الى تيربلنت. ولكن هنا الميرمر ده حاله مرضيه بيتقلب تيار الدم عندي تمام من الايه سريانه من الايه اللامينر الى تيربلنت، فهنا بيكون irregular تمام، فهيطلع اصوات. الاصوات ديت ايه؟ بتكون اسمها ميرمر تمام. طب دي هتحصل امتى؟ بتحصل لما يكون الريت بتاع البلاد فلو زاد قوي تمام، ودي زي حالات مثلا ايه الانيميا خلاص، او حالات الهايبر ثايروديزم زياده افراز الغده الدرقيه، او واحد عنده حمى فيبر او بريجنانسي او حمل، او عندي بقى في الصمامات في مشكله في الصمامات فالفولار ايه ديزيز. زي ايه؟ ممكن يكون الصمام فيه ضيق تمام، فنسميه ايه ستينوزس، او الصمام مش بيقفل كويس فبيبتدي يرجع الدم مره ثانيه، يبقى اسمه ريجيرجيتيشن تمام، ارتجاع الدم تمام. طيب فبالتالي التايبس بتاعت الميرمر يبقى عندي يا اما تحصل في سيستوليك يا اما تحصل في الايه دايستوليك، فنسميها تحصل في السيستول يعني او دايستول، فنسميها سيستوليك ميرمر، يبقى دي بتحصل ديورنج السيستول. اما دايستوليك ميرمر يعني هتحصل ايه ديورنج الايه الدايستول. طيب يبقى سيستوليك ميرمر تمام كده، يبقى لو حاصل ستينوزس تمام ضيق زي ما قلنا ممكن في الاورطه تمام او البلمونري فالف، يبقى هنا ستينوزس الاورتيك فالف او البلمونري فالف تمام. ريجيرجيتيشن ارتجاع ممكن يحصل في الميترال او الترايكاسب، ده ايه فتره السيستول تمام. طب في الدايستول يعني في فتره الدايستول ايه اللي هيحصل؟ عندي نفس الكلام الميترال والترايكاسب ستينوزس والاورتيك والبلمونري ايه انكومبتنس، يعني هنا في فتره الدايستول المفروض الاورطه والبلمونري هم اللي قافلين عشان الفنتركل يتملى بالدم، او مين اللي فاتح؟ اللي فاتح المفروض الايه الميترال والترايكاسبت، ففي ستينوزس في ضيق، فكده الدم مش عارف يخش للفنتركل وان هنا الاورطه والبلمونري مش قافل كويس اسمها انكومبتنس، وبالتالي بيرجع الدم مره ثانيه تمام، بيحصل ريجير، يعني الدم اللي هو في الاورطه والبلمونري بيبتدي يرجع مره ثانيه للفنتركل تمام. واضح كده؟ يبقى ده بالنسبه لمين؟ اللي هي الدايستوليك والسيستوليك ايه ميرمر. بعدين بنخش في حاجه ثانيه اسمها الراديال بالس. ايه الراديال بالس دوت؟ يعني انا عايز اشوف النبض بتاع البيشنت بتاعي تمام. الراديال بالس زي ما شفنا طبعا هنا الراديوس تمام بيكون فوقيها الراديال ايه ارتري تمام، يبقى انا عندي الراديوس فوقيها بيكون مين؟ الراديال ارتري، والراديال ارتري دوت من سوبرفيشال ارتري يعني بيكون سطحي تمام. وخلي بالنا ان احنا بنحسه بالثري فينجرز دول، بالثلاثه اللي في النص دول تمام. بنبتدي نعمل ايه؟ سلايد بريشر بالاثنين دول تمام، ونعمل فيلينج بالثري فينجرز، يبقى بعمل زي كده ايه زي يعني كماشه كده، بعمل سلايد بريشر يعني ضغط طفيف او خفيف قوي بالاثنين دول تمام، السبابه والصباع دوت بتاع الخاتم اللي هو الرن والميدل، ثلاثه بقى كده بحس بيهم الثري تمام. يبقى انا ليه بضيق كده بعمل سلايد بريشر؟ علشان الفكره اللي احنا قلناها من شويه، اقلب سريان الدم من اللي هو مين اللي هو لامينر الى ايه؟ الى تيربلنت تمام. لو انا ضغطت جامد هقفل الدوره الدمويه فمش هحس اي حاجه، فسلايد حاجه خفيفه قوي تمام. طيب هو ازاي ليه بنحس فيه بلس هنا؟ ليه بحس فيه بلس؟ ان الضغط بتاع الدم تمام اللي هو جاي من الايه الليفت ايه فنتريكل تمام بيتمرر على جدران الشرايين في شكل ويف تمام، اسمها بالس تمام، ويف اوف بالس، مفهومه كده؟ فالارتريز بحسها من ضمنها مين؟ من ضمنها الراديال ايه ارتري دوت اللي بنقدر نحس منه البالس بتاعنا تمام. يبقى الويف بتاعت الايه الفنتريكولار كونتراكشن بتاعت ايه؟ يحصل لها بروباجيشن تنتشر على جدران الايه البلاد فيزلز طبعا اللي هي مين؟ الارتريز، وبقدر احسها تمام. زي ما قلت دلوقتي انا بعمل بالبيشن، بالبيشن يعني استشعار او استحساس الراديال ارتري تمام، اللي انا قلته دلوقتي موجود فين؟ على الايه اللور بارت بتاعت من الراديوس تمام كده، وبيكون سب كيوتينيوس يعني هو ايه؟ يعني سطحي قوي تحت الجلد مباشره تمام.
وبستخدم الميدل 3 فينجرز اللي هو الاندكس والميدل والايه والرينج فينجر، دول بحس بيهم مين؟ بحس بيهم البلس ده زي ما شرحت. ايه الاهميه؟ يعني ايه السيجنيفيكانس بتاع الكلام ده؟ ممكن في الدقيقه الواحده اقعد اعد الايه البلس بتاع البيشنت او بتاع اي شخص، تمام؟ فهو هيديني الهارت ريت او النمبر بتاع البلسيشن بالنسبه للمينت، تمام؟ المفروض النورمال زي ما عرفنا قبل كده الهارت ريت من 60 لحد 90 بالنسبه للمينت، وده كده هيوضح لي انديكيتنج الهارت ريت بتاع البيشنت ده قد ايه. كمان ممكن اقدر اعرف منه ده طبعا وانا بحس كده ومعايا التايمر الوقت او ساعه ستوب ووتش، ابص على الريدمست بتاعه الايه الشخص دوت، هل هو ريجولار ولا عنده الريجولار، هو منتظم ولا غير منتظم، تمام؟ طبعا هتحسها وانت معاك الايه التايمر كده، بتحس ان في بالس كده فوت وبعدين لقيت اتنين ورا بعض، فكده لا ده كده الريجولار، تمام؟ يبقى هنا كده بنقدر نحس منها الايه الريتم، الريجولاريتي في ريجولار ولا الريجولار، تمام؟ فكده بيقدر او نقدر نحدد منها الريتم بتاعت الهارت، نظاميه القلب هو منتظم ولا لا. الفورس القوه بتاعت مين؟ البلس، بتقدر تحس منها هل هو ويك بلس ولا سترونج ولا مودريت، يعني القوه بتاعت البلس ديت قد ايه، تمام كده؟ طبعا ازاي بنحسها؟ عن طريق ان انت بتبتدي تضغط على الارتري دوت وتسد بيه الايه اقلب اليمين للارتري، تمام كده؟ ولحد ما يبقاش ايه في بالس خالص. طبعا نقدر نحدد من دوت اللي هو ما يسمى بالسيستوليك بلاد بريشر، ضغط الدم الايه اكبر اللي هو بيحصل في السيستول، تسميه سيستوليك بلاد بريشر اللي هو المفروض يبقى 120 ملم اتش، تمام؟ بعد كده طبعا انت بتقدر توصف الكلام دوت هو نورمال ولا ويك ولا لارج او سترونج. بعدين نقدر نحدد منها عمليه الكوندكشن بتاع الارتيريال وول، يعني حاله او الستيت بتاعت الارتيريال وول، هل الجدار الشريان دوت طبيعي ولا في اثيروسكلروزس تصلب شرايين؟ يعني لو انت جيت تحط صوابعك على الارتري ده وحسيت ان هو مرن، تمام، في فلكسبيليتي كده، يبقى الراجل ده طبيعي نورمال. طب انت جيت تحط على الراديال ارتري وحسيت ان هو حاجه صلبه كده، عامل زي الكورد لايك، عامل زي كانه حبل كده، تمام، صلب، يبقى كده ده فيه اثيروسكلروزس او تصلب شرايين. كده خلصنا العملي بتاعنا النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا ومستني تعليقاتكم. بالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.